اهلي بالمدرسة. Hi، عم نعملكم فيديو. يلا بدنا ارجيكم هلا لوين رايحين. عملنا zip line، هلا رايحين نعمل skywalk، وبعد ال skywalk بننزل ب zip line. Hi، انا جبانه وحاطلع بهاللي فوق. شوفوا ايدي، شوفوا. شوفوا ايدي شو صار فيهم. شوفوا ايدي على الرعبه، صاروا حمر على زرق على خضر على صفر، صاروا قوس قزح. انا ما هي ال experience قبل ما تطلعوا فيها بتخوف اكثر من لما انتم عليها. شو شعورك؟ انا متحمسة وبدي انزل بال zip line، ما حاتمسك مثل مريم وورم ايدي. هيكو. هلا نحن حنكون محله، يا بنموت يا بنموت. كارلا say hi. Hi، قولي hi. ليكو ال view، بس اتجوز نجي انا وجوزي واولادي لهون. بصي بصوا. So انا ما حاطلع لانه جبانة. مش جبانة، بس انا معي فقر دم فما فيني اطلع. شو خلص؟ شو حال شكلي يا جماعة؟ انتوا قولوا. على فكرة حاسة حالي left out لانه مني طالعة، بس انا جبانة. Bye ماريا، شيماء ومنى، قولوا bye. يلا كارلا. Hi، بعديها ليشوفوا المساحة. كارلا وشيماء هنيك، ليكو كيف عم يطلعوا. يلا كارلا. يلا شيماء. Bye. So يا جماعة، هن راحوا وانا هلا رايحة لحقيتهم. انا ما طلعت بال zip line، هن صاروا اخر الدنيا، فانا هلا رايحة لعندهم. انا الصراحة كتير خايفة ارجع اطلع لانه معي فقر دم وبدوخ، فمني مضطرة يعني خاطر. فايه، ليكو ال view. لكم الصراحة انا ما عارفة وين عم روح، بس انا ماشية لقدام hopefully انه اشوفهم واعرف وين هن. يمكن شفتهم. يا حنة. Okay، هلا بصوركم هن. ليكو هن هونيك، وين؟ هديك الشجرة. يا حنة هونيك. Okay، so هلا صورت لكم كارلا وماريا بس نزلوا من ال zip line، نحن هونيك. هلا رايحة لعندهم لحتى اسالهم شو كيف كانت ال experience. بطلت الابطال. كيف كانت ال experience؟ جيدة ورائعة، بس أنا صراحة قلبي عم يعمل هيك. الحمد لله ما متت مشان أمي ما تدعي لي لأني سقطت بالمي. هلا حنطلع بهاي. هلا هي بتنقز. بتعدوا اول شيء، بعد لك 1 2 3 بيسحب حبلة وبتطير، يا بترجعي يا ما بترجعي. ماريا، ما تفوتي بالشجرة مثل بنت خالتك، هيدي فاتت بالشجرة. خبريهم، أنا فاتت بالشجرة، فاتت بالشجرة. 3 2 1. شعراتك يا ولد. فاتت بالشجرة طرزان. حنطلع بالمرجوحة بعد هاي، ايه؟ Guys، انا واخيرا حاطلع بشي بها، بس كثير خايفانه، فادعوا لي ما اموت. تخيلوا نحن يصير اكشن وهذا الفيديو نحط لكم انه مريم غابت عن الوعي ويصير في اكشن ونروح المستشفى. حطي بال title مريم غابت عن الوعي. هيك صار معنا. يلا كارلا. كارلا خافة. واحد. اثنين، ثلاثة. شو الوضع؟ قلبي، بطني، اجري، كلهم يوجعني. طب يلا، واحد. اثنين. خلي وجهك لقدام. ما عيطت ولا عيطة ولا عيطة. كلمة بعد اللعبة. شو؟ لا اعترفي والله ما خفت. لكن توقفي القلب انت ونازلة. والله كنت سعدانة. شيماء، كلمة أخيرة متابعينك وأهلك. طرح. يلا. لا انطر. 1 2 3. لا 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 روقي. انا ولا شيء، انت بطريقة ما بعيدة. مريم، شو شعورك؟ انا شيماء بدها ماما وهيدي هاي غط غط وخلص. انت اللي عندك صح؟ صح. لا حد ياخذ معكم صورة. كارلا جماعة اندومياتي حياتي. مثل اندومي ما في طعم كله. صورنا مع كثير منكم على فكرة، والله كثير بحبكم. ليكوا ضفيري صاروا كلهم وبر من هون. وانا حلبس كمان صوبي. ليكو ليكو ليكو، عندي طريقة للاندومي ينطبخ بسرعة. شو عم بصير؟ شوفوا طلعوا. oh my God. انطبخ. انطبخ تاعي انا، فيكم تشوفوا تاعولكم. انا نفسي اقلعها، نفسي اقلعها زي ما بقلع الجاكيت. محدش دفع، قفلت الدكان. اوه سطلنا سطلنا لنا. اليوم يوم كثير حلو، احلى يوم بالمدرسة هاي. خبرينا نحن شو حنعمل هلا. هلا عم ندور على محل نفتح لكم فيه live. علي صوتك. عم ندور على محل نفتح فيه live. hi. بدنا نجيب بوزة، حنجيب ال ice cream اللي بتجي بقلب بسكوتة بيعملوها هيك. هلا بدي ارجيكم. 10 out of 10. فقدت الذاكرة أي مسلسل؟ فقدت الذاكرة، إذا فقدت الذاكرة أي مسلسل برجع بحضر؟ صراحة ليك ما بعرف، بس بحضر مسلسلات تركية. thank you. welcome. مريم، شو بتخبرينا عن رحلة اليوم؟ okay، اول شيء كنت كثير خايفانه، بعدين مش الحال، بس صار شيء ما حلو، انه نحن ما رح نلعب بكل الالعاب ولعبنا بس ثلاث او اربع العاب بس. هلا عملنا واسطة وطبعنا من جديد صار فينا نلعب again. يعني ما حتفلوا الا مبسوطين. يلا انزلوا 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 انزلوا. انه نحن ما لحقنا، خلص وقتنا هو ساعتين، ما لحقنا نلعب الالعاب غير ثلاث العاب. فهلا رجعت ناظرتنا حكيت معهم واخذنا ربع ساعة عليكم. رجعوا طبعوا لنا. خبرينا. okay، شوفوا احلى شيء هاي الشبك الابيض. صح، انا كمان. هذا احلى شيء عشان انبسطنا فيه. بعدين وهيدي كمان كتير حلوة. ثاني احلى شيء المرجوحة الصفراء اللي طلعنا فيها هلا بشوي بس ما صورنا، وهلا حارجع اطلع بها. النقايفه اللي قبل شوي علقت بالشجرة إيها. وعلى فكرة شو اسمه، اول مرة كم لعبه يعني شي ثلاث العاب، اول شي بتخافوا بعدين بيمشي حالكم. فايه يلا.